كيفاش كسائق شاحنة كنتريني. الحياة كسائق شاحنة صعيبة شوية، عندنا كثرة الجلوس وتمارة وانت في بلاصتك، فبالتالي صحتك هي راس مالك، خاصك تهلا فيها. وحنا اليوم في التراك ستوب غنوريكم كيفاش كنترينيو، كيفاش كنحافظوا على الصحة ديالنا. فمن بعد ما كنجري كنحاول انني ندير تراكسيون، هكا كنسخن الجسد ديالي. والبرنامج ديال الحصه كنكون ديجا قاديته، واللي كيعتمد بالاساس على الكرسي وعلى لي زونطير باوزان مختلفه. الدراري ديال الميريكان الكرسي هو هذا، راه سميتو سي ا بي، غتلقاو في والمارت. حتى هاد السيت هادي اللي وريتكم دابا، راه داكشي كامل اللي كتحتاجو اخوتي راه كاين. هادي تخدم بها الرجيلات وتخدمها كتراكسيون. كنبغي نخدم التراكسيون بالطريقه العاديه اللي كيسولوا على الباك سميتو فيت ار اكس. المهم هذا هو البلان اخوتي، ودائما الانرجي الزوينه كما كتشوفوا. حنا دابا في التراك ستوب، ولكن مع ذلك خصنا نخدموا. وباش نعطيكم فكره اخوتي على الكرسي اللي كنخدم به، فهو كرسي قابل للطي والوزن ديالو خفيف، فبالتالي كتقدر انك تهزو معاك في الكاميو بدون اي مشاكل. وبالنسبه لهاد لافاليز فنقدر نقول لكم هي انها لاصال متنقل، كندير فيها الحويجات كامله، فيها بارة ولي زونطير. وملي كنبغي نخدم ما علي الا نركب الدياسك بالوزن اللي بغيت انا نخدم به، وداكشي بناء على البروغرام اللي قاد ليا خويا اشرف. وبما ان الحركه كتكون محدوده في الشاحنه، فكنحاولوا نترينيو جميع العضلات اللي تيكونوا في حاله خمول. ولا بغينا نستهدفوا جميع العضلات، فطبيعه الحال غنستعنوا بهذا الكرسي اللي فيه واحد الحاجه زوينه، هو انك كتقدر تتحكم بالدرجه ديال الميلان ديالو، وهكا كنقدروا نستهدفوا جميع العضلات بتقنيات او بطرق مختلفه. والناس اللي في الفيتنس غيبان لهم بانني كنقز من عضله العضله، لا، فقط الفيديو مونطي بواحد الطريقه لانني كل مره كيبان لكم كنخدم عضله في شكل، فقط انني كنحاول ترتيب في السرد ديال الفيديو انه نوضح لكم الامور المتعلقه بالماتيريال وايضا كيفاش كنخدم بها. لانه وبطبيعه الحال وانت كتخدم فلازم تركز عقلك مع العضله اللي كتخدم فيها. فكما كتشوفوا انا الهدف من هذا الشيء كامل هو انني نصور لكم هذا المحتوى، وبطبيعه الحال ندير واحد الجزء ديال الموتيفاسيون لسائقي الشاحنات او للناس اللي كيحتجوا تيقولوا اوكي عندي هذا العذر باش ما نترينيش وباش ما نتحركش. وانت كتريني حاول انك تستغل المحيط ديالك. كيف ما تيبان لكم دابا هو انني استغليت الشاحنه باش نخليها جزء من التمرين ديالي ونتريني ترايسبس. بعض منكم لاحظوا انني قلت في البدايه ديال الفيديو ان كاين بارة، اذا فيني هاد البارة. كيف ما كتشوفوا ان هاد لي زونطير كيقدروا يتكونيكطاو مع ديك البار باش يعطيونا هاد البارة اللي نقدروا نخدموا بها اي مود او اي موفمون متعلقه بالبارة. المهم الخوت هاد الفيديو درتو باش نقول لكم شوفوني راه كنتريني، بقدر انني كنموتيفي الدراري اللي في التراكين واللي خارج التراكين انك ما عندك حتى شي عذر باش تريني. وهنا غيجي واحد السؤال مهم، بطبيعه الحال ملي كنترينيو تنتعرقوا، وهنا غادي نجيو ندوشوا. في اي تراك ستوب كاين دوش، وبطبيعه الحال كندوشوا وكنرتاحوا الحمد لله وكنتهلاو في صحيحتنا. نشوفكم في الفيديو الجاي، تهلاو.